يسر مكتب وفرقة اخوكم الفنان عباس السبعاوي واخوكم الفنان سيف البدراني، اكيد عازف الاورجنات مجرم الاورجنات حمود المعماري. عزيزي المستمع الكريم، اطلب النسخة الاصلية من مكتب وتسجيلات الوسام الكائن موصل وادي حجر الشارع العام لصاحب الاخ العزيز وسام البدراني وحمود البدراني. اكيد اشرف على التسجيل حمود البدراني ابو رشا. طبعا نشكر صاحب الدعوة الغالي محمد الجبوري ابو غيث، الله حيه، الله حيه كل الحضور على العين فوق الراس. اعزائي الحضور، الان انتم والفنان زعيم الموصل الاول جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني، تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. فوق الراس حياهم الله الغالي محمد الغالي، كل الحضور جبور بلا كل من شارك وبارك على العين فوق الراس حياهم الله، الله حيهم. ولد السلمان اكيد الله حيهم، ولد جبور الغالي والمجلس الله حيهم على العين فوق الراس بلا جمع. كل الحضور الغالي اكيد احمد دعدوش الغالي، ابو نصار، حسام الغالي، ايمن السبعاوي، ابراهيم الحمدوني، اكيد الغالي سعد فواكه، ابن القضاء الله حيه، جبور عز جبور، فنان الغالي احمد سرحان الله حيه. ابد لا تنفعل وصيت الرموش، ابد لا تنفعل وصيت الرموش، يا مايا بين ايدي طيب الانفاس، نام انت عواف تغطى بالروح وانا اغزل للصبح بخيوط الناس، وانا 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 أم من الزغر تنقل حطب للنار للنار للنار، يفور جدرها ومدري ش تركب، يا محمد مصباح الحزن صبت لي بالماعون، ومن ضقت الحزن شفت الحزن طيب. نام انت عواف تغطى بالروح، نام انت عوافي تغطى بالروح، وانا اغزل للصبح بخيوط الناس، وانا اغزل للصبح بخيوط الناس للناس. خلصت الحياة كل السلب اثنين اثنين، ومرة بالجقارة ومرة بالكاس الكاس. أحلى تحية. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني، تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. العيون حكمت، يعني حكمت واو العجل، تعال بعمامي بس عمامي، من ابو يونس العيون عبيده، شباب المجلس، شباب المجلس دباشه، كل الحضور اجبور بالاجمع الله حيهم. سالم العجل العيون، الخلوفات، عمي صالح، عم ابراهيم، الخلوفات شلق الله حيهم. الحضور على راس الله حيهم، كل الحضور بدون استثناء. ابويا الغالي الله يفرج عنك ان شاء الله، فرج الخلوفات الله فوق وفرج جوا للخلوفات الله يحييهم. خلصت الحياة عمي كل السلة باثنين اثنين. عمار الغالي ولك مرة بالجقارة ومرة بالكاس الكاس، قالوا اصبر لنا وقلت لا يا ويلي يا ويلي يا ويلي. احلى تحية من ابو يونس، يعني ابو يونس عبيده الجبوري للحضور، خلوفات ثعالبه، بس الثعالبه عمامي، بس الثعالبه الله فوق اجبور بالقاع، اكيد جبوري اي مجبور. ولا قالوا اصبر لنا وقلت لا، وما حد فادني ايش قد عاشرت ناس. يا ويلي يا ويلي. خلوفات بس الخلوفات الثعالبه النعناعه، بس النعناعه اجبور، الخلوفات المحيسن، الخلوفات النعناع. الله حيهم. تبشر تبشر. انا صدوق في الضمر الصعموم، يسألوني شجاك مشيب الراس، تعب كل هالحياة آلام وهموم، وعلى الدنيا الله يساعد الناس الناس الناس، على الدنيا الله يساعد الناس الناس. العيون علي سالم العريس، قاسم شبشية، أثير السبعاوي، ليد السبعاوي، نمر الحديدي، بارك اسهيل، علي بيضة، راكان، عمر طبوش، كل الحضور، علي فلر. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. كل الحضور الله يحييهم. ساحل أخويا ساحل. يا عموال الغالي جبور وعزة جبور الله يحييهم. ابن خالتي سعيد العيون قحطان، قحطان ايش بك زعلان؟ باكر محمد تيكر قحطان ايش جاك علينا؟ عمي سالم حكمة الجبوري، العيون محمد ابراهيم، الخلوفات، سالم العجل، نجم الجبوري، سالم العجل، الخلوفات، سعيد ابو خالتي، علي ابو خالتي، الف مبروك ان شاء الله. احمد ابو خالتي، العيون احمد، العيون احمد، العيون محمد، حكمة الجبوري، من ريكان العم ابراهيم الله يحيي ريكان، عمي صالح الغالي من ريكان، العمي صالح الغالي الله يحييه، محمد المولى، عمي صالح عبد الشيخ، وهذا بيت عتاوي حتى وراها ندبشكم. تبشر عبيد الجبوري الغالي. ايوه مجبور، ايوه محمد، للعريس علاوي سالم واخوته خواله وعمامه، اجبر الواوي، العميره، العمير قطع سعدين، اجبر الواوي، ابن العقيد قحطان وعراس، ويا هلا بجبور وعز جبور السير الدنيا ونعم الله حيهم. دار جفتنا ما نردها، يا دار جفتنا ما نردها، اي والله يا عبيد الجبوري، يا دار جفتنا ما نردها، يا ريكان ما نردها، ويا لون هالشريعه ما نردها. الدمساسي، ويل اخويا الدمساسي. محمد الغالي جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. لا يا ابويا اخويا الدمساسي من وردها، والعاني من وردها عنيد وما قبل لا ملعب. الدمساسي والاخويا الدمساسي. حيهم العقدات، حي عماري بدور السبعاويين، العقيدات سبعاويين، بارق العبيدين، راكان المعماري، المعامره، الشوام، اجبور ونعم، العريس، العيون السبعاويين، ليث السبعاوي، العيون ليث، العيون بارق يعني بيضة، عبو السبعاوي، اثير السبعاوي، شباب المجلس بغيابه للقصر، عقيدات من عمر ابو شاب العيون براس الله يحييه، عمر العقيد الله يحييه، عبود السبعاوي، شباب التأميم الله يحييهم، بوبو شوامره كل الحضور. هي عبود، عمار السبعاوي، عمر سعيد بغيابه، عمار السبعاوي بغيابه، اثير السبعاوي، ليث السبعاوي، كان حاجب، ليث السبعاوي، لولو السبعاوي، شعواط واقطع على عبود، شعواط اقطع، شعواط اقطع، ولي جدوع، العيون اثير السبعاوي، العيون وليد، شعواط، شعواط اقطع، علي العريس، علي العريس اقطع على عبود السبعاوي الله يا عبود، يا عبود. من عيال يوسف الابراهيم للعريس، للعريس وبس العريس، شايفين الف خير. عيال احمد اليوسف، عيال حسن اليوسف، وعيال حسين اليوسف الله يحييهم، المجلس الله يحييهم اكيد. اثير دوميز الغالي، حيوا اثير، بين قوسين اثير دوميز، ابو ذنون بس يونس، اثير دوميز العريس وبس جبور. نعم حيوا مجبور، تمشي. مسرعين الجدم ونيم، مسرعين الجدم ونيم، يا بطلبنا مسرعين الجدم ونيم، على فرج ونيم، ونسمع للحوادي حس ونيم. الخلان يا عبيد عبالي تانواد على الخلان. جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. ويل الخلان، ويل الخلان، ويل الخلان، اي والله على فرج عبالي تاني واد على الخلان، والعاني ونعوم مع بحثين الرجايب على سراج. الخلان يا ابو عبالي تاني واد على الخلان. محمد دبش.